راكم؟ كراكم توحشتكم. عادت ريما إلى عادتها القديمة. كراكم جماعة؟ وعليكم السلام. كم ناس طيبة. محمد صباح الأنوار. Bonjour فيكتور، كي راكم؟ تعرفوا شيات؟ شفت واحد العفسة تاع المسمن وغادي نجربها. في الحق انا نجرب ونقول لكم الا تصلح هاد النية باش نديرو المحاجب، وإلا ما تصلحش صافي ما كان لاه ديروها. قالت لي حاسه تجمع لك على زوجتك. لا ما راحش تجمع عليه. قالت لي هذا وين كملت المحاجب فطرنا بيه بصحتك عمري. لا انا ما راحش ندير محاجب، ندير مسمن. بصح باين نجرب، فهمتي؟ هذه قال لك زعما ما تدلكي ما والو، واحد الطريقة ما تدلكي ما والو. هيا راح نجربو، حنا شا خاسرين، نجربو باش نتعلمو. قال لك شيرين رجعت حسام، هذه اخبار. الحمد لله حبيبتي، الحمد لله، الحمد لله. ربي يهني كل واحد، ربي يهني كل واحد. خمسة في عينك، خمسة في عينك. لا يا جاو يحسبوا الحم لحمي وانا لابداته، والناس ضارهم راسهم. لا يا لا فتح يا عالم يا رزاق يا كريم. قل اعوذ برب الفلق. نصف أمة محمد ماتت بعينك اختي. الله يستر جوارينك من العينين. لا يجوا يحسبوا لك حتى على اللحمة اللي لابستها. ربي يخلي لي صحتي اختي، روح لي صحتي ولا امك غادي ترفدني. ربي يخلي لي صحتي يا لطيف. كي دايرين بومات صباح ربي خنز. يا هاد ال potager عندي انا تحسب لي انايا جا عندي زافي طاسيله تم خانزه زافي. يا لطيف كي دايرين، يا لطيف الشر تقاطر من عينيكم، خارج من عينين الشر جاتكم. لو كان الواحد ماشي سمين تولوا تقولوا عليه بلي ما ياكلش وكاتلاته الميزيريه في فرنسا، ولو كان الواحد يكون سمين تقولوا هي بالعام يضل ياكل راه غادي يفرقع ريسانكم. اخلايا الصحة ويحسدوك عليها. والله ما غلطتي يا اختي، كلشي يحسدوك عليها هاد العرب هاد السوسه، كلشي يحسدوك عليها اختي. كيف عاودي الضحكة تضحكيها وكلاوني بعيني وحتى كلشي تفركت، يضلوا يحسبوني. يا لطيف كي دايرين، يا لطيف يا لطيف يا لطيف يا لطيف يا ربي يا ربي. روحي روحي بدلي قشك، بدلها نتايا، بدلها كي مجمع حبوبه هنايا خلاص. يا لطيف صباح ربي يجي السوسات ويجي المرض ويجي الزبل ويجي. يا لطيف يا لطيف الله يجيب لكم ما شاء الله طيار بومبا طاطكم ما شاء الله. يا لطيف خنز. قلت ما خلاو حتى واحد باتول، ما يخلو واحد حتى في ميزة كيخلو باتول. عربنا يخلو والو، عربنا على كل هاني، عربنا يعطوك في 90. قلت لك اليوم تباتي بالسخانه، جيب لهم ضربه، جيب لهم مصيبة ان شاء الله. هذاك ما نقولوا. بدلها بدلها، هيا بدلها بدلها، ما بغيهاش هكا قدام الكاميرا عريانه. غنجيب حاجة ندير فيها. يا ربي سيدي، وراه هذيك saladier تاعي ولا باسينه ولا ومازالني على ديني. هي لازمني حاجة مبلعه. جبت باسينتي راه كاع لتحت، نقول لكم علاه وتشوفوا. تشوفوا على هالشيرات. وي عييت جباه عييت. دي مازال ما بديتش عييت. توحشناك. سلمك سلمك، ربي يخليك حبيبتي. كتشوفوا طابليتي. ومازال على ديداني. الحلوة كانت في الطابليه، واحد لاغوب. قالت لك كاين حتى اللي يحسدوك على الرقاد كي ترقدي مليح. قالت لك واه والله، قالت لك انا حسدوني ودروك مانيش نرقد خلاص. يا لطيف والله العظيم، غير ياكلوك ياكل ريصانهم هاد العرب. الله يسود لهم غير السعده ان شاء الله، خرج لهم البيطان، يجيب لهم مصيبة ان شاء الله، يبعدهم عليك يا حبيبتي. هاد العرب تاعنا يحسدوك على كلش، يحسدوا اما كي يعرفوا النملة مين تبول، النملة يعرفوها مين تبول. كلشي يحزوك عليها اختي. نحوس على الاخر، نحوس على الفارينه، راني خايفة ما عنديش فارينه. شوفي نبلوكي واحد الخمس دخل دروك. hop bloque voilà طيرو. حوس على السميد، انا شاريه السميد هذا شاف. ايه هذا تاع المقروض، هذا جابوه لي من البلاد، عندكم بوسه تاع البلاد. هذا السميد تاع المقروض جابوه لي من البلاد. عليكم. جيت انت هادي، جيت قول شبعها في النهار ما عنديش الضوء. قلت لك بعتي لي شوية مسمن، روحي يا عمري تاكلي حتى يجي بعد، حتى يخرج يخرج سهل الحال. راه ندير لكم هنا ما بلا ما حوست على انا الوصفة تاعي نديرها مع قدامكم، عمري لا وجدت الصوار خاصني قدامكم كلشي نحطه. يا حلالة يا اللي طولت الجنحين، هالشمس تصير غيار النبي صاحب جبريل، ويا طيور اللي داروا اسمع داروا داروا. جماعة القلب راه معمر، يا حي عليا تعمر يا جماعة، القلب معمر. ولدي راه يشوف في الكاميرا الفوق. مالك مالك شا عندك؟ سميت تاع المقروط هذا خلاه شنو فكرتوني فيه؟ شا عندك؟ شوفوا واش تلاقي. madeleine ماله madeleine؟ نبغي هنا madeleine. ولدي راه يجبد لي في ال support، شاف حاجة في الارض غير يجبد فيها. راح نجبد هذا نسحقه باش ندير به الاخر تاعي. قالوا ناكل حبه chewing-gum، نشعل الضوء الضوء معاكم، نشعل الضوء، ما عنديش الاضاءة، خيرت الاضاءة ناقصه. Bon نجبد الماء، اللي ندير فيه الماء. ولدي راه هنا راه يشوف ال support، شوف باش نحط صوالح في الارض راه يشوف فيكم. ايوا سميد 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 وفارينه، بصح كثريه سميد. هاو هذا الماء، الملح. راح نجيب باش نعبر، par contre ما راحش نجيب حاجة كبيرة نعبر بها. علاه؟ لانه راح نجرب كدا وصح كيما جات تجي. غادي نعبر بهذا صح. غادي ندير سميد. مالك انت معايا سمين؟ دي معايا سمين، دي معايا سمين. ليك وراها شفتو؟ لا شفتوش. دي معايا سمين صاير. وي محلولة. حل قلبكم ما عاد يعني، حل قلبكم. عمر يا اختي العبر الاول تاع السميد. جي هذاك مسمن بال mixeur، راح نجربه عمري. واه هذاك الرقيق كاع تاع البغرير، شفتو؟ ها راح نجربو. شا خاسرين اختي؟ زعما غير هي اللي شاطرة، اما خيتي الاخرى قالت لها تاع الفنيانات قليع قلبي الخانزات مشعرات. شوفي شوفي الوصفة وبلعي فمك، المشعره خانزه البيطان. ها العبر الزاوج، زعما هذا غادي يدير بزاف. مورايا. سجن في التراك تاع الفم هما مرميطه تاع بطاطا ما يعرفوش يطيبوها الخانزات. اختي حنا قد اللسان قد الدرع. شيرات راه كاينه مسابقة على الصفحة تاعي، مسابقة على الصفحة تاعي، مسابقة المليون. عباكم ممنوع نحط الروابط، انا ما كاش على بالي على ديك اللي لاخرت فيها قلعوا لي الروابط، والله كرهت حياتي. راح نغسل هاد البورصة parce que راح نسحقها. راح نغسلها البورصة، راح ندير كيما ماما كتغسل البورصات. راح نغسلها نشللها parce que راح نسحقها في الوصفة. سجل غير تشراك الفم. مشي من تاع البنيني، يا ودي غير روحي ديري وسهل الحال، غير ديري وسهل الحال المدوده، او غير ديري المسمن وسهل الحال. انا كيما تبغي نجيك بالشطاره، نجيك بدليك، نجيك باللسان، كيما تبغي راني معاك. نتوما شركة الفم ما تصلحوا الحاجة، بيطانكم وخازين شعره في البيطان، ها شعره في البيطان، جاي نشاركوا فيهمكم في ليالياتكم. يا اختي كي دايرين غالبه وتسواد السعد. عبرت زوج تاع سميد. شوفوا حبابي الزين، انا ما نديش على الخنز، الخنز نعطيكم العصير في كاس كبير، في الغراف نعطيكم العصير المدودات. ديري عبر الاول تاع الماء عادي، الماء normal من السباله، ماشي سعيدة من السباله. ديري قرصة، زيدي زوج معليش تاع الخمار، قرصة ايتات كريمة ايش صح. وهكذا هنا شادي ها قرصة، ها بزينه، ها سميد، ها قرصة تاع الخمار. دوكا نخلطه زوج عبر تاع سميد، السميد تاع البغريره ما نعاودش، هذا خطا ما نعاودش. وقرصه ولا زوج قرصات كيما تبغي. يقرص لك الايام. وراح نخلطه راح تبع داس داغي خطره 11 20 هذا خطره نهضر. ها العبارة الاول تاع الماء، يا ولو كان ما تخرجليش الوصفة. يا المدوده يا مولات الوصفة، ولو كان ما تخرجش الوصفة هاو نهارك نهارك راش بالاسم، هاو نهارك نهار. هاو العبار الزاوج تاع الماء، قالت لك ديري عبار ونص تاع الماء. هاو حرامي لا خطك aller-retour. هاني نقول لك يا مريم ما تعرفيهاش، ريم كي تتنرفها تخلطكم كاع. قالت لك خلطي هاك عبر ونص تاع الاخر، قالت لك خلطي هاك. بصح الا جاتني شابه راح نشكرك. شوفي déjà غير هنايا قليتيها اختي، هذه عبر ونص تاع الماء هذه ما كانش منها، هنا قليتيه سمحي لي بصح غير وجدي روحك اليوم. عبر ونص تاع الماء شرب. شوفوا الكذابات الخانزات، شوفوا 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 الكذابات الخانزات، شوفوا شوفوا شدعموا هنا شكلتيها يا المدوده. غير وجدي روحك هنا. وجدي روحك معايا شوية هكا الصباح. شتا الكذب، ها الكذب، ها. شيرات. يا جاني جاري. اولا درت الماء شوية جاني يابس كيف جهر كثرت جاري. اقعدوا هنا كملوه. سالينا محقق مش انت كاش حدا عندها فريدة جيت تسلفني. ديري هاي خلطي مليح ما ديريش الملح، خلطي خلطي. لا هكا هو انا دروك كنطيب ولا نرفدك ولا ها ربي ها ها مسمن الغلبة مسمن الغلبة. شحال مانيش نبغي نطيب هذا يغبني هذا هذا. شاك تشوف انت شاك تشوف نبوسك في الشوارع في الشوارع. ارجع انت علاه ارجع انت. ها خويا نحطها حدايا في التعليت جماعة هيك. ها قال لك بغيتي المسمن. ها جماعة هنا اقعد هنا اقعد ما تخربش. خلي ماما تخدم خليني نخدم. ها ما قالب الشيرات ما عنديش الحل. نحبس ولا مازال؟ شي راح نلبس قشع شي الفرينة ونحطها في الفرينة. والله يقول لي وحده الراس نقلبها الاخر نقلبها بغرير واقيلا يجيب بغرير الشيرات قلت. حبي حبي علاه تهودي فمك باش ما نبوش في الشوارب علاه. ميكسي اختي ما تنساوش المسابقة تاع المليون عشيرات. الشرط الاول تكونوا دايرين هنا متابعه وتبارطاجوا لايفاتي لانه السحب الحقيقي 3 لايفات ندير عليهم السحب. اللي يكون عندها اعلى نسبه partage هي اللي راح تربح معانا. الشرط الثاني لازم تكون دايرة متابعه في الصفحة تاعي الثانية لانه راح نرحل نرفد قشي ونرحل للصفحه الثانية. راني كلشي حطاته وين راني دايرت لكم في البداية تاع الصفحة كي تدخلي تلقاي الصفحات تاعي. الصفحة تاعي الثانية ريم شانيل officielle. فيها تصويرتي في ال jardin. المهم راني حاطتهم الصفحات عندي وديري capture ديري capture تاع الصفحات اللي ديري الشروط. بصح ال partage يطلع عندي عادي بلا ما ديري capture. المهم الشروط ديري باش الا خرجتي معايا في السحب راح نكونتاكتيك ونقول لك ارسلي لي les captures هذيك تاع 3 انت تروحي ديري لي متابعه كي تخرجي معايا في السحب يلغى الاشتراك تاعك. شنو راح ندير انا؟ راح نخرج الاولى والزوجة من كل live، يعني نخرج 6 en tout وانا عندي 3 رابحات. الاولى ما تكون جارة الشرط ندي الزوجة. نكمل الهضرة حي خلايا فهمتوا؟ Alors الشرط الثالث تكوني دايرة متابعه على الانستغرام تاعي. لا بغيتي ما تبغيش انستغرام حلي واحد، لا بغا فيها تصويره لا والو ديري فيه متابعه و كابتوري وصاي. بغيتي déconnecter déconnecter، ولا تبغي كاش وحده من صاحبتك ولا دير في بلاصتك capture، دير لك capture وتقاضي انتيا. الشرط تاع الرابع تكون دارت لي متابعه على تيك توك. هذا ما كان. وهنا ال partage، يعني هادو كاع متابعه متابعه متابعه، وهنا ال partage partage j'aime commentaire. Alors الرابحة الاولى تدي معنا جالاكسي، تدي معنا سامسونج S22. الرابحة الثانية تدي 2 ملايين، والثالثة تدي 2 ملايين. صايب حبس الشهيلات، حبس ولا مازال؟ انا بالي هذا ما غادي لا يخرج لا والو. الشهيلات انا بالي راح نكملها بيدي وصايب. ما نظنش انا مانيش تاع التكنولوجيا اختي. راني نجرب في الاخر، راني نجرب في المسمن. قال لك ما فيه لا دلك لا والو. انا نجربو يا اختي. فرينه اللي شاكه فرينه ما تقدنيش جماعة. يا حي ما تروحش ما تروحش راك طيح لي. هي صاي روح تقعد هنا ولا تهود؟ هي هود. بركي سيرين باغياك. تقلعي ولدك ما ديريش confiance والله لا هب. ايوا c'est vrai les éléments عندك الصح والله يا اختي لا هبلني والله. لازم لي نبدا وليت نكره الطياب نكره كلشي نحوس غير حاجة خفيفة. صح راح ترجع لي من نشيطه كيما كنت. bon دروك راح نلمو العجين تاعنا بالفرينه. ما درتش الملح، هي قالت لك ما ديريش الملح بصح فرينه محال قدني. راح نسلف الفرينة من عند عزوجتي شيرات parce que بان لي كي شغل راني مكسرة. حي عليا واقي الحوانه غادي ياكلوا معايا هنا. فرينه ما بقاتش شيرات تخدت. اللي يديروا الوصفة ما عندهاش المقادير قدام قلبي. دروك تبداي تلمي سيداتي انساتي ساداتي. خاصني 2 كيلو تاع فرينه ولا لميت هاد العجينة هي. جماعة علاش روحي قويت وخرجت لي العجينة ها نكملوها الاخر وصاي. هي تبان كي شغل هكا راهي طالقه شغل العرق تاعها وما نعرف. بصح الفرينة ما تقدنيش الشيرات خاصني الفرينة. كاش وحده تتفرج معاك تتفرج فيا تسكن حدايا خاصني فرينه اختي. شيرات غادي نخليها تجينا وغادي نشري فرينه واقيلا. والله ما خصني بزاف خصني غير شوية. مسمن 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 غالبا الفرينة اللي ما بقاتش. شيرات خاصني فرينه خاصني فرينه. صبرت نعيط لزوجتي شوف لا عندها فرينه. نور هاتشو ال portable. هاتشو من عندك عيط. شو الغلبة؟ ها الغلبة هذه يسموها الغلبة. خصني يدي نروح نشري. يا ربي سيدي لحي الفوطو غادي يطفى كاع الغلبة. قالت لي مسكينة قالت لي عاودي رجعي ولدك فوق ال potager. انا ولدي انا وراجلي محرومين. يا ربي ربي يرزقك يا اختي، ربي يعمر حجرك يا ربي ولا عندك دعوه، ربي يفرحك انت والزوج تاعك ان شاء الله. الله يعمر حجوراتكم يا ربي امين. كاع اللي ما عندهاش ربي يرزقها. قولي امين اختي ما تقدريش تعرفي. واه خاصني فرينه. ربي يعمر حجرك اختي ان شاء الله، ربي على قد صبرك يعطيك التوام يا ربي. والله ندعي لك، والله ندعي لك من قلبي ان شاء الله. ربي قالت لك ديريه سفنج، لا راح نديره الاخر، راح نديره. يروح يشري لي هو. يا ربي ولا عندي كاش دعوه، الله يعمر حجرك ان شاء الله ويفرحك يا ربي، امين. انت والزوج تاعك الكريم اختي، ربي يعطيك اختي، ربي يرزقك. هذا ما نقول لك، الله يعمر حجرك اختي، ربي يفرحك. هذا ما نقول لك اختي. كثري فيه الفرينة، واه غادي ندير، ما عنديش الفرينة. دي بروفا بيتشارج ديشارج تطفاو. ديري couleur foncée، شو ديري، soit ديري marron، soit شو راهي تشارجا، ما راهي تشارجا، مازالني راني لاقي. قلت لك دعوتي لي مستجابة، يمكن ما تكونش دعوتي مستجابة، يمكن، علاش لا، بالك تكون دعوتي مستجابة، ما تقدريش تعرفي اختي، ما تقدريش كاع تعرفي. والا ما كانتش دعوتي مستجابة يمكن يكونوا اخوات هنايا قالوا لها امين، يمكن راها قريب 5000 واحد يتفرج اختي، يمكن واحد يكون هنا دعوته مستجابة اختي. على ما نتعلموش نبغوا بعضياتنا. ها طاح عيني في ال commentaire تاعها، قريته دعيت لها من قلبي، ان شاء الله ربي يرزقها. ما تقدريش تعرفي الدعوة من عند من اختي، ما تقدري تعرفي الدعوة من عندي ولا من عندك ولا من عند انسان واحد اخر اختي. تيقولي لها امين، جبر الخواطر، البارح كنا نهضروا عليها. ها قولي لها امين، قولي لها يا راهي تشوف فيك اختي، قولي لها امين وربي ان شاء الله يعمر حجرك وفرحيها بالدعوة. هي غير تشوف هذيك الدعوة غادي تفرح. تقدريش تعرفي اختي، والله ما تقدري تعرفي عندي ولا عندك ولا عند واحد اخر. ها والله ماشي مليح اختي كيما هكا، ماشي مليح. مالك انت؟ هاوا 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 هاوا، روح من عطا تشوف فينا. ها هو، ها قولها ان شاء الله ربي يعطيك bébé، يعطيك bébé كيما انا ان شاء الله، ويهبلك في الدار وقبيح. قولها وينوضك من الرقاد ان شاء الله. ما تقدريش تعرفي اختي، ما تقدريش تعرفي كاع، ما تقدري تعرفيها لا من عندي ولا من عندك ولا من السامعين اختي. هذه حاجة ربي سبحانه، فهمتي حبيبتي؟ جبري بالخواطر اختي. يا ربي امين نورهان، يا ربي امين، يا ربي امين حبيبتي. حفظك كريمة، ان شاء الله ربي يفرحها، ان شاء الله ربي يفرحها، parce que احساس تاع وحده ما عندهاش دراري صعيب، وحده ما عندهاش دراري صعيب جماعة. انا عشت 8 شهور، هو ماشي 8 شهور هي والو، بصح عند عربنا الله غالب، عربنا كي شغل انت هذاك وين تزوجتي، هذاك وين يقارعوك وين تجيبي الدراري. هي حاجة تاع ربي حنا نتقبلوها الحمد لله على كلش، مهم الصحة برك. بصح كي يجي عندك عربي كيما كيفك ويقعد ياكل فيك الهضرة تضر. انا كانت عندي، قلت لكم وحده هذه كل ما تجبدوا لي عليها نقولها لكم، كانت عندي وحده في الانستغرام طلعت معايا خطره، une abonnée مسكينه، قالت لي راه 10 سنين ربي ما رزقهاش مسكينه، راه 10 سنين ربي ما عطاهاش. قالت لي يا ريم كرهت الخرجة، الخرجة كرهتها، الخرجة كرهتها. قالت لي كي نخرج، قالت لي يقولوا لها زعما صاي حنا كاع عندنا الدراري وانت ما عندكش. راهي صعيبة يا جماعة، راهي صعيبة. حتى وانا دعوتي ماشي مستجابة، ما تقدريها تعرفي عندي ولا عندك، parce que انا بالك راني متبرجة وقلبي نقي على قلبك، فهمتي؟ يمكن انت دايرة حجاب بصح انا قلبي نقي على قلبك انتيا، فهمتي حبيبتي؟ انا نقول لك باللي اختي ادعي، ما تقدريش تعرفيها كاع من عند بن، ادعي اختي لعلها ساعة استجابة اختي، ما تقدريش تعرفي. وعلى هلا، على هلا اختي ادعي ربي، ادعي لها ربي. وعلى بالك الملائكة كي تدعي ربي الملائكة تقول لك ولك بالمثل، بالك الملائكة ترجع عليك انت تاني. يمكن بالك ربي يعطيك حاجة انت ما على بالكش بها، ما كتقارعيها وماشي دراري، حاجة واحدة اخرى. قالت لك اصعب حرمان هو حرمان من الاولاد، عندي 5 سنين جواب بزوج اطفال، ربي يرزقنا جميعا ان شاء الله حبيبتي، ان شاء الله ربي يعمر حجرك وربي يفرحك ان شاء الله. شوفوا شحال كاين، شحال من وحده صبرت، شفناهم في الشروق في النهار وكاع، شحال من وحده صبرت وربي عطاها، عطاها بالتوام، عطاها بالربعه، عطاها بالخمسة في رحبه، ما شاء الله تبارك الرحمن. ان شاء الله عقوبه ليكم، ان شاء الله عقوبه ليكم، ان شاء الله كل وحده ربي يرزقها بالذريه يا ربي امين. هي هضره العربي هي اللي تضر، تقول حنا كاع ماشي مسلمين، خطرات نحير والله، تقول حنا ماشي مسلمين. كي تقعدي تشوفي كيما هكا تقولي كيفاه حنا في بعضياتنا، نقولوا لا اله الا الله محمد رسول الله، ونطيحوا كاع ائمة. شاه تم. نطيحوا كاع ائمة، ومن بعد في la fin تسمعي تقولي وحده تقول وحده ربي ما رجع زوج، وربي ما عطاكش وربي ما رزقكش، هي حاجة ربي سبحانه. مسمن شا درتي فيه؟ اودي مازال ما كملتهش كاع. خاصني الفارينه، فكرتيني بيه، راح نغطيه باش ما يديرليش la croûte، راح نغطيه، مازال ما كملتهاش حبيبتي، خاصني الفارينه. هيا قلت لك هذه حاجة الله ما تقدريش تعرفي. قالت لك سلفتي عندها 15 سنة درك راهي بالحمل 8 شهور، ما شاء الله تبارك الرحمن، ربي يجيب لها وقفه سهلة ان شاء الله ويفرحها بولادها. درت زوج عبار سميد، هذاك الرقيق كاع تاع البغرير نوره، زوج عبار سميد، قرصة تاع خمارة، ودرت شوفي هي في الوصفة تاع المراة قالت لك ديري عبار ونص تاع الماء، انا درت عبار ونص تاع الماء شربه كاع، لازم يكون شوية خفيف. زدت يعني تقدري تقولي حوالي انت والسميده تاعك، تقدري تقولي حوالي زوج عبار تاع الماء هكا، وبال mixeur قعدت نضرب فيه بال mixeur، ومن بعد نبقى نلم في الماء بالفارينه، نبقى نلم بالفارينه باش ما تيبسيش العجينة. شولا كملت لي الفارينه. قالت لك شوفي نقول لكم حاجة، ادعوا بالخير، وراه يدعوا بالخير لبعضياتكم، وكل واحد حر في حياته بينه وبين مولاه، لانه كل واحد عنده الهم والحزن في قلبه، ربي يفرج كل واحد ويرزق هذه المخلوقه بالذريه. امين حبيبتي امين. c'est vrai c'est vrai، هما كاع اللي يشوفوها هكا مزوقه ولا يشوفوها تضحك ولا يقولوا هاد الانسانة راهي هانيه في راسها. كاين كل واحد كيما قلتي، كل واحد عنده مشاكل. انا كون نحكي لك على المشاكل تاوعي ما يكملوش كاع حبيبتي، بصح mais bon الحمد لله على كلش، الحمد لله على كلش. كولي عمري، قالت لك اش وصفه تسمن، كولي حبيبه كولي كولي. انا ما نقدرش نقول لك، قالت لك وحده قالت لك نحي الغيرة تسمني، ما نقدرش نقول لك parce que كاين اللي سمانات ومغيرات، كاين اللي سمانات ومغيرات، كاين اللي بالسمونيه تاعها تعراق، العرق يولي يطلق منها. C'est bien c'est bien. انت تعلمت غير تمشط شعرها وحدها. واه هذاك تاع الدليك، بصح هذا قالك ماشي تاع الدليك، نجربو حبيبتي، حنا ما خاسرين والو، نجربو. قالت لك الحلبة توكل، اودي كاينين بنات كلاوا 20 كيلو تاع حلبة وما سنانوش بالسم اللي تقاطع في قلوبهم. قالت لك صح كاينه ريم هضره الناس تضر بزاف، والله غير تضر هضره الناس، تضر بالبزاف هضره الناس، بصح شا تقولي، حسبي الله ونعم الوكيل في كل انسان، وربي ياخذ الحق في العزيز. انا نتمنى غير في العزيز، هذا ما كان في العزيز، نجمع ونتفرج حبيبتي وخليها لله، ما كانش كيما عدالة الهيه. انسان يخسر معاك ولا يضرك بكلام، انا نقول لكم كاين عدالة الهيه، كاين الله سبحانه راه يشوف فيكم، ربي ياخذ فيكم الحق. هذا ما نقول، انا ما غادي نجي ونقابلك ونعايرك كيما كتعايري فيا في les commentaires، انا نقول لك حسبي الله ونعم الوكيل فيك، وكاين عدالة الهيه وربي ياخذ فيك الحق في العزيز. هذا ما كان، انا نجمع parce que انا ما نعرفكمش، نتوما كتشوفوا فيا بصح انا ما نعرفكمش. كاين الله، كاين ربي سبحانه. قالت لك ربي يجيب الخير، اي والله الخير مازال كاين مازال كاين، parce que نهار اللي يحبس الخير تجي الفانات حبيبه، مازال كاين ناس فيها الخير. باقيش تبغى قلعتها يا longtemps، خليها خليها حبيبتي فيفي خليها، والله ما شتسوسو les commentaires بزاف. المسابقة تاع المليون حبيبتي، رانا قريب نقفلوا المليون l'équipe. سلمك عمري اماره، ربي يخليك، تي قلبك زين تشوفي الناس كاع ملاح. قلت لكم باللي مسابقة تاع المليون اللي راني دايرتها، انا كنت باغي ندير غير ربيحة واحدة. قلت لك كابويه تسمن، ما على باليش، انا كنت باغي ندير غير ربيحة واحدة demandات مني في les commentaires هنايا، قالت لي دير لنا شي وحده، دير لنا au moins ثلاثة. اي قلت لها صح ما كاش مشكل، راح ندير زعما. قالت لك زيدي au moins زيدي زعما وحده شوية، بالرغم من انه هذه الاولى راهي غالية، تنسقام عليا شوية غالية، فهمتوا، بصح ما عليش. كما قال لك، كل باش توصلي العفسة لازم تخسري في الحياه، c'est comme ça، لازم الانسان يخسر باش يوصل. وهذا الشيء غير عربون ما حبه برك. كون جا انسان عنده يقدر يدير لكم كاع نفرحكم كاع، mais كل واحد على حسابه. المهم، الرابحة الاولى ان شاء الله راح تدي Samsung S22، والرابحه الثانية راح تدي 2 ملايين، والثالثة راح تدي 2 ملايين. Alors، شروط المسابقة البنات هي le but تاعي انا هنا باش نوصل للمليون، باش نوصل للمليون بال partage، يعني باش يزيدوا يتعرفوا عليا ناس واحد اخرين، فهمت؟ اللي راح يكون عندها اعلى نسبه partage هي اللي راح تفوز معانا. ما نقدرش نقول لك le live كي داير، كي نقفل المليون صاي نبدا السحب، فهمتوا؟ ما نقدرش نقول لك live كي داير، انا راح نختار live من لايفات. كون نقول لك live كي داير انا دوك ما غاديش تبارطاجي لي كاع لايفاتي، راح تبارطاجي لي غير واحد، وما راهوش الهدف تاعي هذا هو، فهمت عزيزتي؟ قال لك اروح ربي عريان يكسيك، يعني انت حتى وما تكونيش حاضره في لايفاتي معليش، كي تكوني مجمعة بارطاجي ال live قد اللي تنجمي، ديري j'aime وخلي commentaire. هذا الاول. اما الثاني، تكوني دايرة متابعه في الصفحة تاعي الثانية ريم شانيل officiel، لانه كي نقفل المليون راح نرجع للصفحه تاعي الثانية نخدم عليها. Alors قلت لكم ديري متابعه في الصفحة تاعي الثانيه، راه كلشي محطوط. كي تدخلي عندي في الصفحة راح تلقاي هذيك التصويره تاعي تاع اليوتيوب، وكي تكليكي تحت حداها في هذيك الزرقاء راح تلقاي روابط، هذوك الروابط تاوعي تاع كاع الصفحات تاوعي. انت في الرابط الاول راح تلقاي الصفحة تاعي تاع الفيسبوك الثانية ريم شانيل officiel، انت ديري فيها متابعه، يعني ما غادي نقول لك روحي بارطاجي فيها لا والو، لا، ديري برك متابعه وكابتوري لي المتابعة تاعك تاع la page تاعي ريم شانيل officiel، وكابتوري لي المتابعة تاع الانستغرام تاعي، وكابتوري لي المتابعة تاع التيك توك. هذا ما كان حبيبتي، هادو ثلاثه. والشرط اللي عليه الفايده، اللي عليه ندير عليه السحب، هو ال partage، يعني لازم يكون عندك اعلى نسبه partage و commentaire و j'aime في، يعني ديروا ال j'aime البنات، ديروا ال j'aime وال j'aime في ال live اللي راح ندير منه السحب. المهم، في ال live اللي راح ندير منه السحب l'équipe راح يكونوا غادي نجبد زوج من كل live، نجبد زوج. انا عندي ثلاثة en tout رابحات، صح؟ الاولى portable S22، والثانية تدي معنا الاخر شاه، صح؟ والثانية تدي 2 ملايين، والثالثة 2 ملايين. من كل live راح ندي زوج رابحات، يعني انا اخترت ثلاثة تاع لايفات ندير عليهم السحب. لو كان الاولى نتواصل معاها وما تكونش محققت لي الشرط من الشروط، par exemple السحب نديره، نقولوا نديرو par exemple، ندير par exemple السحب على هذا ال live مثال، وانا كي ندير السحب على هذا ال live راكم تشوفوا la date تاع اليوم، وانا كي دير لي capture غادي دير لي capture ب la date تاع هذاك النهار اللي درت فيه السحب، يلغى الاشتراك تاعها، ندي الرابحة الثانيه. يعني كي نحسب toujours نجبد الاولى والزوجة من ال live. قالت لك روحي شري فرينه ودينا معاك. والله ما راه في خاطري نخرج، تقاليت على كاع الزنقه. حبي حبي هذا، حبي هذا، حبي هذا، هذاك الطبوج، هذاك الطبوج هذاك. وي وي وي، نمت منام كاع ماشي شباب البنات. قلت لك في تيك توك انا ديما سهره معاك، مرحبا بك عمري، حتى ما تكونيش حاضره في لايفاتي عادي، المهم دير متابعه، يعني بقى شرط من الشروط متابعه في الصفحة تاعي الثانية ريم شانيل officiel، راه فيها 154 الف متابعه، في الصفحة تاعي تاع الانستغرام شانيل.ريم، متابعه في التيك توك تاعي ريم شانيل 29. سلمك حبيبتي لوبلي سلمك. ريم قالت لي وليت يشبه لك، كيف؟ ما فهمتش. قلت لك عينك راهي زرقاء بلطوك، ما عاش لي صوتني حبيبتي. قالت لك ما تحكيش واش حلمتي، والله منام كاع ماشي شباب. قالت لك astuce pour avoir un garçon، y a pas حبيبتي des astuces، حاجة ربي سبحانه، حاجة ربي عزيزتي. ان شاء الله ربي يرزقك ب un garçon، لا كي باغية garçon ربي يعطيك garçon. قال لك ربي يهب لمن يشاء اناثا ويهب لمن يشاء ذكورا، ومانيش عاقلة النيشان. ويقول لك في الايه كريمه، يقول لك ويخلي اللي يبغي عقيمه، يعني مانيش عاقلة غاية على الايه، بصح المغزى تاعها الايه كيما هاك، فهمتي حبيبتي؟ يكذب عليك اللي يقول لك باللي لازم recette باش تروحي تجيبي garçon ولا لازمك عفسه. لا، انا ما درت حتى حاجة حبيبتي، ما نكذبش عليك، في بناتي عادي وفي ولدي عادي، وحم جاني ماشي كيف كيف، سبحانك ربي، الوحم كاع ماشي كيف كيف. سلمك نسامات، والله ها هو راني رافداته، هبلني. هبلني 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 هبلني. ويما خويتي يما خويتي يما خويتي، ما شاء الله تبارك الله الرحمن. قداش قعدوا سوالا سوالا. حبي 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 حبي. ويا امي حبيبتي كي راكي دي غايبة، كي راكي حبيبتي؟ حبيبتي انا كل شهر ندير مسابقات الحمد لله يا ربي. انا ماشي غير ندي منكم، انا نعطيكم حبيبتي، فهمتي عزيزتي؟ كاين كل واحد وكيفاه، كل واحد وكيفاه، الحمد لله يا ربي. نتحدى اي وحده صفحة دارت لكم مسابقات، مكاش يكذبوا عليكم، غير الكذب في الكذب. نتحدى اي وحده حبيبتي، ماشي خسارة في حبابي، ماشي خسارة في حباباتي، فهمتي؟ ام ايات ربي يخليك، سلمي عليها وانت عليك، ربي يخليك نعيمه. سلمك حبيبتي غيبيكا، سلمك. انت عندك الطيرة واقيل، قلعي الطيرة من راسك، ماشي مليح كيما هكا. قالك الطيرة باطله، على بالك كي تقعدي تقولي تولي خايفة خايفة خايفة. خليها الله سبحانه حبيبتي، خليها الله سبحانه وتعالى، ربي هو اللي يسترك ان شاء الله. ديروا ال j'aime البنات، ديروا لي ال j'aime. قالت لي درت لك متابعه، ديري capture مرت محمد، ديري capture عزيزتي، gardez المتابعة capture، متابعه تاع تيك توك، متابعه تاع الانستغرام، متابعه تاع صفحتي الثانية ريم شانيل officiel. والله ماشي شباب كاع منام، والله نور، والله نط مخلوعه. وانا عرفت عندي parce que نمت روحي في دار واحدة اخرى، فهمتي؟ وهذا الدار اللي تربينا فيها. نينا سلمك نوال، ربي يخليك عزيزتي، الله يحفظك. كتشوفي تاعي شواله شواله حبي شواله حبي شواله حبي. غ غ وي وي ما تعضنيش. دار سنان عندكم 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 عندكم. وي حبي هذا حبي. قالت لك شوفي شوفي حبيبتي الوصفة تاع مسمن قريتها نكملها، حتى نكملها باش نقول لك الا تصلح ولا ما كان لا تصلح، فهمتي؟ خلي حتى نكملها عزيزتي. مرحبا مرحبا بك سونتي ربيعة، مرحبا بك عمر. سلمك خالد، الله يحفظك حنان، ربي يحفظكم البنات. انا نفس الاحلام نقدر نقوله المنام بصح ماشي شباب. L'équipe بغيت نقول لكم اليوم في الانستغرام حنا مدارين نديرو ماشي des histoires، كيما حصة هكا نديرها انا وهواري تاع groupe الحلو. Alors من الزوج للهي في التيك توك، من الزوج للهي parce que انا نلعب جوالات على 10. Tu veux quoi؟ Si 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 شابين si. قلت لك بلي من الزوج على 10 انا ندير live في التيك توك، نلعب جوالات عادية مع ناس ما نعرفهاش وضحك باك نضحكوا. ومن الزوج للهيه نطلعوا guest، يعني نطلع انا وهو يعني ونطلعوا معنا ناس نحكوا على sujet. انا حنا مداري كلهم نحكوا على les sujets، حكينا على بزاف تاع les sujets ويطلعوا معنا ناس يبارطاجوا معنا l'expérience تاعهم. كان قبل درنا sujet على البارح درنا على الكنه والعزوج، لو البارح درنا على السحر والشعوذة، اللي من موراه ثاني درنا بزاف تاع les sujets. واليوم ان شاء الله رانا دايرين زواج، يعني باش نكاسيو شوية la routine، ما نبقاوش غير هضره mauvais sens كاع، راح نديرو زواج. زواج ماشي sujet تاع زواج، لا، راح يطلعوا معنا ناس pas forcément بينوا الكاميرا تاعهم، يا كل وحده تقول شراهي باغية، فهمتوا؟ يعني تقول par exemple انا هاجر راني باغية باغي نتزوج مع راجل، انا وين نسكن par exemple، انا راني باغية راجل هاشا يكون، فهمتوا؟ لعل وعسى يكون مكتوبها تما في ال live يتواصل معاه، ما تقدريش تعرفي، فهمتي؟ يعني التواصل راح يكون في الخاص، انا ما يهمنيش زعما في les commentaires ولا، بصح هو يعرف على روحه شي يخدم وشي يدير ومنا ومنا، وهي تاني. حنا راح نحاولوا ن demander و من الرجال باش يبانوا، يعني اللي يطلع معنا راجل يبان هكا، باش هذيك la personne الا كشافته مناسب ليها راح ترسل له ولا يرسل لها ولا، فهمتوا؟ ان شاء الله اليوم راح نديروها. اللي بغى يجي مرحبا بهم، que ce soit مرا ولا راجل، نطلعوهم في زوج. لا، ما تبعتيليش les captures. الا خرجتي معايا في السحب انا نتواصل معاك وترسلي لي les captures، فهمتي؟ لا لا، ماهوش مليح. في التيك توك في الليل ندير في التيك توك حبيبتي، à 22 راني في التيك توك. وعليكم السلام امان، مرحبا بك. مرحبا بك فلور، مرحبا بك. هي علاش لا، ما تقدريش كاع تعرفي، حنا c'est vrai قصره ونضحكوا كاع. انا النساء ما نقولهمش يبانوا، يعني ننصح حتى وحده ما تبان صراحه، لا هي ما تبغيش تبان ولا ما ننصحهاش، ما نبغيش ندير مشاكل للبنات. بصح راجل عادي يعني ما عندهاش مشكلة يقدر يبان. ويسلمك حبيبتي، ربي يخليك. قالت انا من تلمسان، والله نبغيك تعجبني، الله يحفظك، تحية كبيرة ناس تلمسان. لا انا يبالي كاع ما يشبهليش افنان. شوفوا شروط المسابقة l'équipe، مسابقة المليون، شروط المسابقة تكوني دايرة اعلى نسبه partage عندي في اللايفات، صح؟ j'aime و les commentaires، هذا الشرط الاول والاساسي، يعني الاساسي لازم partage. الا ما كنتيش دايرة partage انا نحسب بال partage. البنات يقدروا يشاركوا نساء، يقدروا يشاركوا رجال عادي. شروط ال partager، j'aime و les commentaires. الشرط الثاني تقول ديري متابعه في الصفحة تاعي الثانية، parce que نقفل هذه للمليون راح نروح الصفحة تاعي الثانية ندير لايفات، OK. الصفحة تاعي الثانية اسمها ريم شانيل officiel، راهي محطوطة كي تدخلي للصفحه تاعي تما les coordonnées تاعي تاع الاشهارات، وين دايرة اشهارات وكاع، ايا تما تلقاي الصفحة تاعي، رابط تاع الصفحة تاعي، تدخلي ديري فيه متابعه، ديري capture، كي ديري متابعه ديري capture، زيدي ديري متابعه في الانستغرام تاعي شانيل.ريم، ديري capture، وديري متابعه في التيك توك. يعني هادو ثلاثة، والشرط الاساسي هو ال partage. حلي حبيبتي، هذا شرط من شروط، حتى وما تبعينيش حلي وديري متابعه capturer و désactiver الا بغيتي تقلعيه، يعني شرط من الشروط حبيبتي. شيرات غادي ن couper ال live ونعاوده، صح؟ لازم ندير شحال من live.